اللي بغيت نقول هو أن الحركة المحلية راه مازال يلاه غتبدا غدا. ثانيا، عرفتي شنو هو الفرق؟ الله يخليكم، عرفتي شنو هو الفرق الكبير اللي كاين بيناتنا؟ هو أن كاين بعض الناس اللي كيعتبروا، مثلا خذ واحد اللي وسط الدار البيضاء وبغى ينتقل يبدل المؤسسة وعنده 140 نقطة، بغى يدوز قبل من هذاك اللي في خنيفرة وبغى يجي للدار البيضاء ب 20 نقطة. هذا هو الفرق الأساسي اللي بيناتنا. فأنا كنعطي الأسبقية لهذاك اللي جاي من بعيد هو الأول، لا ما يمكنش يكون أحسن منه. هذاك اللي جاي بعيد راه يمكن مزوج وباغي يلتحق بسميتو هذا، واخا عنده 20 نقطة نحولو. إذن هذا هو. وثانيا، إن شاء الله، وأقولها مرة أخرى بالنسبة إيوا راه هو المهم غادي يكون لقاء مع النقابات إن شاء الله نهار 25، وغادي هذا الشيء كله غادي. ولكن أنا أتأسف لكون لأول مرة ملي كانوا كيدوزوا كيتلباو 7000 ولا 8000 حتى واحد ما كيتكلم، ودابا ملي كاين 23000 ولا 24000 كلشي كيغوت. خصكم تفسروا لي حتى انتم هذه القضية هذه، وشكرا. شكرا للسادة النواب المحترمين. إلا سمحتوا لي تعطوني شوية ديال الخاطر باش نفسروا مزيان هذه القضية هذه، لان تقال عليها بزاف. خص السادة النواب المحترمين يعرفوا على ان هذا العام توصلنا بالضبط ب 51463 طلب الانتقال، وفي السنوات اللي فارطه كان كل عام 50000 طلب ديال الانتقال. شحال كان كيتلبى منهم؟ كان كتلبى منهم 7000، 8000، والعام اللي من بعد كيبقاو هذوك 42 ولا 43 الف اللي ما تلباتش، وكتزاد عليها عاوتاني واحد 7000 ولا 8000، وكنرجعوا عاوتاني 50000. اذا كل سنة داخل المنظوميه التعليمية كاين 50000 استاذ موجود في اماكن متفرقة في البلاد وما عجبوش الوضعية فين كيخدم فيهم. وعندي الرقم بالضبط، 18500 اللي 10 سنين وهو كيطلب ينتقل، واللي كيطلب ينتقل 15 مره، اكثر من 15 عام وهو كيطلب 8500. هاد الظروف هذه ما يمكنش نبقاو مستمرين فيها. داكشي علاش قلنا هاد العام غادي نديروا مجهود خاص لتلبية اكثر عدد من الطلبات. ولكن في الطلبات ديال الحركة الانتقالية راه ما عرفتوش كتعرفوا مزيان كيفاش عامله، راه كلشي متشبك. كاين الحركة الوطنية والحركة الجهوية وكاين الحركة المحلية وكاين الحركة المحلية داخل الحركة الوطنية وكاين خارج. داكشي مشبك بزاف. alors ملي جيت، ما نكذبش عليكم، وخديت المسؤولية فيها، قلت اولا غادي ندير الحركة الوطنية والجهويه، لان اللي غينتقل من اقليم لاقليم اخر هو غنعطيه الاسبقيه. شحال عندنا من هاد الناس هادو؟ عندنا 31000 ولا 32000. من هادوك 32000 اللي طالبين ينتقلوا من اقليم لاقليم، شحال عطيناهم؟ يعني l'OK، يعني عطيناهم الموافقه، 23000. اي من اصل 32000 اللي طلبوا الانتقال من اقليم لاقليم، لبينا طلبات ديال 23000، منهم 5800 ديال الالتحاق بالازواج، وكاين 4681 غير في التعليم الابتدائي. بالنسبة للتعليم الابتدائي تقريبا كلشي لبينا الطلبات، 4571. داخل الاقاليم، ملي جاو هذوك 23000 داخل الاقاليم، 90% خداو بالضبط داكشي اللي طلبوا. المؤسسات، ماشي فقط جماعه، المؤسسات اللي طلبوها مشاو لها. بقاونا 2300، اي 10%. اشتغلنا عليهم هذا الاسبوع كامل، وعلى 2300، 1600 تصوبات، بقات 700 دابا اللي هي في طور الدراسة الان، وفي الغالب غادي تعالج خلال هذا اليوم ولا يومين. ملي غنساليو من هاد القضيه. شكرا. غادي ندوزو.